Ademola Lookman. أديمولا لوكمان. تاب ربي تحشوم. اشرف حكيمي جا هو والام ديالو والاخ ديالو لحفل جوائز الكاف. في الاخر تمت سرقه الكره الذهبية وافضل لاعب منه. وراكم سمعتوا الصافرات، حتى واحد ما كان متفق على ان اللاعب لقمان ياخذ الكره الذهبية. وللاسف حنا ديما كنحاولوا غير ننظموا هذا الحفل وما كناخذوش الجائزة. داكشي اللي وقع لياسين بونو العام اللي فات وقع الحكيمي هذا العام.